شوفوا رانا مع la costumière تاعنا، هي اللي تلبس فينا pour هاد le feuilleton تاع الدراما، و en même temps ما باش اذا عقلتوها، mais هذه هي يما طيموشه، donc costumière و actrice. السيناريست تاعنا نسيتوها. السيناريست تاعنا اللي كتبت لنا الحكايه. ان شاء الله النجاح فوق النجاح فوق النجاح. ان شاء الله. تعرفوا شكون تبريزونتيو ياك؟ وهذا القلب برك راني فيهم مع la grande, l'unique, la seule. Bon. La grande, c'est vrai كبرت في السن، لكن العقل مازال، الله يبارك، الحمد لله. La jeunesse تاعنا اللي راهي جاية جديده، اللي راهي تشاركنا، ان شاء الله ça fait plaisir et en plus ان شاء الله tout le bonheur و tout le bien pour ان شاء الله. C'est ça، رانا هنايا on essaye de les faire savoir que الفن هذا شباب بزاف بثقافته واخلاقه والاخر، et c'est ça ce qui est bien. وفي باب الواد، ناس باب الواد ما شاء الله. نحبكم بزاف بزاف، et en plus avec des jeunes تاع باب الواد انا نشوفهم فيهم الحمد لله رحبوا بنا وراهم مرحبين بنا وراهم يخلونا نخدموا وراهم واقفين معنا. Merci beaucoup beaucoup ناس باب الواد، وان شاء الله ال feuilleton راح يكون لكم وفي بلادكم وفي حومتكم ومع الشعب تاعكم magnifique. Merci. En compagnie de عمر سيغري. السلام عليكم، استناونا هذا رمضان في NTV، خوتي العزيزه. كيما كنتو تشوفوا راني بليسيا وراني نستنى، راني plein tournage. Yes، في رمضان راني. Normalement كاع تعرفوا الكراكو، دايما présent في les mariages تاعنا، un vêtement 100% algérien et 100% algérois. منين جا الكراكو؟ الكراكو جا في نهاية الخلافة العثمانية، وهو مزيج بين الثقافة البربرية العثمانية والأندلسية. اللي نحكيو على الكراكو نحكيو principalement على la veste، un vêtement احتفالي، donc pour les grandes occasions، ماشي كيما الغليلة اللي كانت قبلو un vêtement de tous les jours. Alors que الكراكو يندار بالقطيفة الغالية، و la broderie تاعو اللي يعيطوا لها الفتلة تندار ب un fil d'or، وهادوما اللي يبينوا le côté luxueux. À la base يتلبس مع السروال الشلقه، mais مع الوقت قاستو la modernité parce qu'il est indémodable et indispensable في les mariages تاعنا. كيما انا لبستو مع une jupe، mais كنت فلا كيفاش تقدر تلبسو.